به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع الاتعاظ من قصة قوم عاد. إخوة الإيمان، إن الله تعالى في كتابه يأمر وينهى ويرغب ويرهب، ويذكر أحسن القصص للاتعاظ والاعتبار بالأمم الماضية. وإن الله تعالى ذكر في كتابه قصة قوم عاد. قال الله تعالى عنها: إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. قال سدي رحمه الله: كانوا باليمن بالأحقاف. وقال الإمام ابن كثير رحمه الله: ذكرهم الله تعالى للعظة والاعتبار في غير موضع من القرآن، وقد خلقهم الله وقال عنهم: وزادكم في الخلق بسطة. كانوا أصحاب قوة وبطش. وقد أنعم الله عليهم بالنعم. قال تعالى: أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون، فأنبت لهم الزروع وفجر لهم الأنهار، فكثرت أموالهم وزاد أبناؤهم. وذكر نبي الله ذكرهم أن يذكروا آلاء الله، أي نعم الله. قال تعالى عنهم: فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. لكنهم جحدوا بهذه النعم وعبدوا الأصنام، فدعاهم هود عليه السلام إلى عبادة الله وحده. قال: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فسخروا منه واتهموه بالجنون، وقالوا: إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال: إني أشهد الله واشهد أني بريء مما تشركون. فعبدوا الأصنام وظلموا ضعيفهم. قال تعالى عنهم: وإذا بطشتم بطشتم جبارين. وكانوا يبنون في كل مكان مرتفع بنيانا لا للحاجة إليها، بل لإظهار القوة والمفاخرة. فأنكر عليهم نبيهم فقال: أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. فأمهلهم الله واستدرجهم
وقالوا لنبيهم فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين، فأمهلهم الله واستدرجهم وأمسك عنهم القطر، فأجدبت الأرض، ثم أرسل عليهم سحابة. قال تعالى عنهم فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. قال تعالى عنهم وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فسلط الله عليهم ريحا لا ترى. قال تعالى عن هذه الريح ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم، تحمل الرجل عاليا ثم تنكسه على رأسه فينقطع الرأس عن الجسد. قال تعالى تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. فهذه هي قصة قوم عاد، وهذا هو هلاكهم لما استكبروا وعبدوا الأصنام وجحدوا نعم الله عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد إخوة الإيمان، وأما ما يتعظ من قصة قوم عاد أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. استكبر قوم عاد فقالوا من أشد منا قوة، فرد الله عليهم أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة، فأهلكهم الله بالهوى. ثم الاستغفار والتوبة هو سبيل النصر والقوة. قال تعالى عنهم ويا قوم، حيث قال لهم هود عليه السلام ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. وطلب النصر من الله نهج الأنبياء. قال هود عليه السلام رب انصرني بما كذبون، فنصره الله تعالى وأهلك قومه. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوبا والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، وصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.